يلا كمان مرة. أنا سنت وأنا صغير. كمان مرة كده. أنا سنت وأنا صغير. طب تعالوا كده، أنت تعالي هنا وأنت تعالي هنا. يلا مين فيكم بقى سندس ومين فيكم سنت؟ ما تلخبطوش. وأنت؟ وأنا سنت. يعني ما تلخبطوش؟ طب شقلبوا كده تاني. أنا سنت وأنا صغير. ها أنت مين؟ أنا سنت وأنا صغير. طب تعالوا كده، تعالوا كده. كده تاني؟